طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وبنعمته تتم الصالحات، وله الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة نرجو بها النجاة يوم القيامة، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نسأل الله عز وجل أن يبارك في هذا المجلس، وأن يجعله مجلس علم وذكر ورحمة، وأن يفتح لنا أبواب الفهم والتوفيق. ونسأل الله جل وعلا أن يجعله خالصا لوجهه الكريم، وأن ينفعنا بما نسمع، وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا، مفاتيح للخير مغالق للشر، وأن يغفر لنا ولوالدينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ونسأل الله أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله، توفيقنا ربي عز وجل. بتي نئس دبل كتابتي جميرنا حج دماني أبتعبيت كتابتي بزحنا زي حزنا يزلنا كتاب عمدة الأحكام. عمدة الأحكام كلهم علماء زحلفوا حج زلوا بزخون مجالس زقراء كتاب عبي كتاب نيفقهيو. إذا كتاب زي لعلي ويقدمي 600 عامات زخون خطيبو نزي كتاب زي زألفو الشيخ عبد الغني بن الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. انتهى يبلو فقه دا تعلمنا كلنا سني قال بيتيوم كابتم تمهارو كابتم حواتي سني يا شيخ لمو يعني اختصر جملة في أحاديث الأحكام. أحكام راح زأكبه مما اتفق عليه الإمامان، إمام البخاري وإمام مسلم. أفتي ختابهم زركب طبعا ذكلت كتاب زي كابتي اتفقت عليه الأمة وتلقته بالقبول. رب العالمين قبول زقبور له، دما أصح كتاب على وجه الأرض بعد كتاب الله عز وجل. دما إزي كتابتي إزي إموني كابزن كلتا ختابتس إتن ني أحكام ني فقه راح زلوا أنا عندي تأكبولنا إلهم حتيتو من قال حوات سني، فأجبته إلى سؤاله. نزي حتى زي حتتني رب العالمين دماني وفقني الرأي له جميريو إلهم رجاء المنفعة به. أنا دما تسفاي قبر سبات كتقملو، وأسأل الله أن ينفعنا به ومن كتبه ويلو. اتذ ختب زلو تتقاماي أو سمعه دسمعه أو حفظه نزي كتاب زي حفظه. طبعا وحد بليو تي أحاديث تحريح متن راح سلزخونك حفظوني خئليو نتوم دسمعوه نتوم دحفظوه أو نذر فيه. انتهي لهم خونو بزعبازي مسألة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام يلو كفلت نزد اللي سبدماني نابو زرأين كلاتهم تتقمتخ قبرهم نربي إلمن مسبولو، وأن يجعله خالصا لوجهه. رب العالمين سي إذا عملنا تهدما خالص نعود رح دلي زقبرو يقبر اللي لا كفلت أيدلي ولا وين اقلخ بهال زدلخو زي كونكوس انتايد آني خالص لوجهه. ربي زقبولو نعو يوم القيامة موجبا للفوز لديه. مهنياته يوم القيامة زعوتون زخسرون علو كابتم عوتات زخونو سبب كقبر اللي، فإنه حسبنا ونعم الوكيل. نسيد ماني
حسبنا يعني كافينا نكل زأخللنا ونعم الوكيل تزبلت تزعابي متسقع دماني نسيو أمو نابو تتسقع إخلاص زلو رب خقبر اللي نالمونكو يخطبوا له إلهم كتبمو جزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين ما شاء الله كندي أمة تتأكيمو مالتي أبز كتاب زخت قرن كلها ولا حنت ترتر يبلكان رسول عليه الصلاة والسلام كم زولوه مالتي والحمد لله دما أب كل بيزيحو وإنه دماني نحنا دما بتي ولاكو ضعف كلنا أفلوت أنا وسن ولا انتخوني حركوت كوت لنا دماني نتي خطبه نقرن كلنا أب كمزي مجلس زي رسول لهم زي أخمي مسألة نابلنا خنمسي والله هذا فضل عظيم اختيار من الله عز وجل استفاء من الله رب العالمين دلا يخلق دلا يدماني يمرز رب العالمين دما ولاكو كابتم صالحين تزيكو الناس نحب الصالحين نتوم من قد ربي حيزهم زخودو سلنفتهم كم ناتاتهم كنمثل إلنا نعاتهم رب العالمين كما سلنا أبذي مجلس ناي فقهي قال الله وقال رسوله كنركب كلنا هذا فضل عظيم شكر ربي يدليو كل جزيد ماني إخلاص ذلو لله الكاد سرح انت دا أخوينو أبدا رب العالمين نتانيش تيناي إخلاص عباي زقبرا لكن رياء إلكا كتفلت إلكا ويدماني كالي علامة زلكا تكوينو دما ولا عابين كله زي تكم زي ربح كوينو يتأفئ يبرس مالتيو ولذلك كندي علماء نيروم فرحين نيروم إذا عملنات ناس خالص لله دي ولا يكونن هذا كابتي تذكروه كتاب نحو كما هذا دلي الأجرومية إيدي جمر الأجرومية متن وشروحات زلو انت دا هنا اسم هنا فعل هنا إلكا نحو كتمهار دلي خبزا كتاب زي أخاتي جمر أجي مسألفوا توم سبعين مسكتبوا المؤلف رحمة الله عليه قال له يذكروا مالتهم وسيدو أبربا يدربيوا إلهم دربيوا يا رب لله تخوينا يعني كترف يا لله زي بالله تخوينا قن تاخد من مهنياتو عمل كتسرح كلا خازقونا عمل نابرب بزك قرارب انت دا لله كان تدا دي سريح كايو كي سرح كايو ما حشك مهنياتو بشركي خاودق كازل لخا نسبات الكاسل سرح كايو هم يلو دربيوس ترخيبات خطاب الدنيا أيا كان أبو الدنيا ذي تعلم علمي نزا كتاب زياء بآجر انت زي حالفو درجة العلم ونكبت صحيح لني مالتي ويأفو خطري وينايك لني مالتي ملحسو نيقونكو عرب مالتي فموين إمام مالك كتابهم مس كتبوه موطأ يدبلنا إمام مالك موطأ مالك بالمالتي حجي لهم والله يا إمامي لهم إذا كتابكم سي شي ما تتغيروا لا إيه مهنياتو موطأ ناي فلان موطأ ناي فلان دبهال كم عشم سلازلاس يعني توطئة تمهيد مالتكوي مبقسي ناي علمي إلهم يمكتبهم ما حجي موطأ سكيروا لاندو شي مسبولهم لا إلهم ما لله يبقى وما لغير الله يفنى إلهم لله إلو زي تخاتبه رب خطر فأيو لله إلو زي تخاتبه ما رب خطر فأيو إلهم كم تزولو دماني حجي أبو الدنيا موطأ بجي كان إمام مالك تزي كوينو ناي كالي أي تركبني خمالتيو يعني ولا كو خالوتو قبول انتهالهم زيادة على حسب إيمان كمالتيو على حسب إخلاصناتك على 40 النووية ناي نووي كتاب 40 زبلكو بزوح أحاديث له لكن كتاب 40 سدد اللي وي أقرأني تيلو كاسب مباشرة إمام النووي خاتب المالتي كم رياض الصالحين هم ناي رقائق وناي فضائل دلو كتابة بزوح له رياض الصالحين تيلك ولا قرب نشتي علم زلو وسب رياض الصالحين زي فلت آيلن مالتي وزو كل زي نابزي دبت صحو درجة انتاي انت تباهلو هو الإخلاص لله الكام مسرح مالتي ولذلك النية الصالحة يبلو تاتبوت نية لله الكا سرح كايا تعذب بالنية عبا يتخون مالتي
عابي زنبرة دماني تصغيره النية السيئة. الجهاد في سبيل الله روحك كتحلف قليل يكونن، لكن يكون من أصحاب النار لله يلسل زي كده مالك. يا رسول الله لما رجل يقاتل شجاعة يعني حيالي ودفاري قبهاليلو عدد ماني يقاتل حمية دا أقل عندهم قبهالو شموخ تصوحالو دا أقل تباهيلو قالس عدد ماني قلني هذا أيهم في سبيل الله مليوم أب سبيل الله مسولهم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. زم كلهم زياتهم ما يكونون لله له التقاتل نسئلهم. ولذلك أول من تسعر بهم يوم القيامة مجمريا يوم القيامة بمن أو تجمر انت دعيلك رياء زنورهم سباتهم بأم تجمر مالتهم مهنياتو نسأل الله السلامة والعافية مس نفاق تتحازئ مالتهم نفاق ظاهرو قدامه وخطري أخلخا أي لله يمثل وشت لكن رياء زلو مالتهم وذقف أسب دماني مرائي لهم مهنياتو تامد كام كوي ترفون الله مسب كيدو يسجدالو مسب كيدو يقوايالو يقربالو لكن أبوش تحمقني اللاتو مالتي تانيو انت كبهال كالرأي راح يزدلي مالتي. ولذلك توم نسأل الله عز وجل كابتوم سبي إخلاص يكبرنا إخلاص ذلوهم انتا يخونوا مالتهم كل لقزي يذكروا. قال صاحب كتاب الأربعين النووية رحمة الله عليه، قال كتاب صاحب كتاب رياض الصالحين رحمه الله تعالى رحمن يرد كل الدنيا. حجي نحنا ممكن نقرأ لنا بزئة عمدة الأحكام ناي المقدسي لنا نحنا عندي جزي رحمة الله عليه كنبلينا رحمن يربي قبل علي يكون نبل كندي عبيت علماء كندي تمهارو دماني دعاء يقبروا له مالتهم هذا فضل من الله. ولذلك بزوح زي كونه تزيد لي هيدا عين يزيد لي مالتهم وحدات كونه صفوفات لله ذلون رياء زي بقول له صراحة زي ابتي أقداس مالتهم. نحنا بزي كتاب عمدة الأحكام وين مجمريا أبتا كتابهم دعاء جيرهم حسبنا الله ونعم الوكيل نسأل الله أن يجعله خالصا لوجهه الكريم لهم شعو كتاب الطهارة لهم بقار إذا كتاب زي نايفقه راح كله تنايفقه لكن زم نزي كتاب زي زألفوا بكم تلوم الدخون باب المياه ويدماني أقسام المياه لما يجمرون زخونة نايفقه زلون نعود رحم أكبر ما مالتهم. لكن بيستخدم مثلا تناي طهارة قرب بحساب أكبر لنتريان لكن تقديم تأخير بزح له مالتي. عندي كتاب الطهارة مسبولو قدامي تحديث إن قرأنا إن أحاديثنا إذا حلفة قرب نرياننا تقدامي تحديث نايمن أسفيرهم ناي إخلاص عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنية وفي رواية بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. إلهم نزا حديث زي مجمر يسفيرهم ما أمو كتاب الطهارة إلهم كله دا زيادة نمنتي أمتي أما انت دا إلكا مئنتن كذكرونا انبار كتاب ناي طهارة يكون كتاب ناي عقيدة يكون ناي منهج يكون ناي سخونة تقرر خلها أول تزبلت قدامي كعري زلو نيائي إنما الأعمال بالنيات تبل أسفيرهم. ولذلك إمام البخاري كتابهم بو جميرو رياض الصالحين بو جميرو انتا يم تذكروا خمالتهم أنت نبعلمي الكات خيد لها قليل كي مسلك أنت كتزارب الكات مسد لها قليل كي مسلك أنت تسرح زلها رب العالمين تقدامه وقرص يكونن دريئو الكايدة تاني وشتي زرئي إنما الأعمال بالنيات تاني نيات الرأي مالتيو. ولذلك صبغني أنت دقالك كل جزي رب العالمين بركة يقبر لك تحرايك تم علماء إذا حديث زي مثلا عن عمر بن الخطاب قال له سند عالي بلون تاي مالتي سند عالي تاب رسول
نابتي يختب دلوي إمام البخاري ولا نبل كختبون كله حد مالت እገሌ ካብ ረሱል ሰለስተ ሰባት ጥራሕ ይሰምዑዋ ማለት እዩ ወይ ብሰለስተ ትመጽእ ሶም ጥራሕ ዘይኮኑ ብኻሊኡ ይመጽኡ ላኪን ዓሊ ሰነድ ይባሃል እዛ ሐዲስ إنما الأعمال بالنيات ድማኒ ዑመር ኢብኑ ኸጣብ ሚንበር ኮይኖም ኣብ ቅድሚ ሰሓባ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ክብሉ ሰሚዐዮም ኢሎም ኣመሓላሊፎማ ሕጂ ካብኦም ዓልቀማ ሰሚዕዋ ካብቶም تابعين عبيتي ينسو كابوزحات صحابات سميع علقمة ابن أبي وقاص الليثي بدحريو محمد ابن إبراهيم التيمز تباهله بدحريو يحيى ابن سعيد الأنصاري كاب يحيى ابن سعيد الأنصاري خلق كبير بوزحات سباد دماني سميع مو كلهم تم محدثين دلو دماني أب كتاب التمام بيرو مو مالتيو إذن إذا توم علماء النتي حديث كمان كقربوا لنا خلوهم انت خين شجر عن علقمة بن أبي وقاص عن محمد بن إبراهيم عن يحيى إلنا نكر تي هما سلزقودلة نعونة محدثين قد يفهموا لهم أبا خلوا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إلهم تحديث عن بيرو ما مالتهم إذن قدامي تحديث كابتن تقرأنا إنما الأعمال بالنيات እዚኣውን ኣብቲ ኩላትና ክንሓፍዛ ክንግደሰላ ዘለና ምክንያቱ መንጸፍያ ሓንቲ ኣገዳሲት ዝኾነት እያ ብኣኻ ክትጓዓዝ ዘለካ ማለት እዩ ንያ ዝብል ማለት እዩ ሓንቲ ሳንቲም ወይ ሓንቲ ቅርሺ ን100 ቅርሺ ትቀድማ ወላ ን1,000,000 ትቀድማ እቲ በዓል ኢኽላስ ኮይኑ እዚ كوصان كله لله يلو سلا زنبرا اب قدم ربي بزح اجر اكيبلو تي دماني بزح يونيرو لكن كراي لك سمع علي يلو خلاص تخسيرو اذا بعل وحد دماني اجرو خسيبو مالتيو اذن اذا حديث زي اقداسي سلا زخونت ابزي ناي كتاب ناي فقه وين انبيرو ما مالتيوم بحدش نخوين كل ولا خط الطهار تدليخا حدث بنتدا اتيو ابانيو يحتصب له رفع الحدث الأكبر تدعيله بتانياناتو إنما الأعمال بالنيات تمز والله أنا تتصريت راح يلي تحاسبا دحريلو لا أنا جنابا تدعني ركخت تحتصب لك هاي بهالمحن مهنياتو نية يدلي مالتي رفع الحدث طبعا إزالة النجاسة نية يدلي يبلو إزالة النجاسة انت مالتي من السالي أبجع محاس نجاسة تنكفوا ريخا يعني ركا دحري تقعيسكا ويكعال درزة أجل دابل كخل خاري تبلكايا كيدا مالتيو خلاص ما يقد النية زي قبر كيت بهالني لكن رفع الحدث تقوينو ودو تقوينو جنابات تدقوينو صيام كتصوب أي عبادة نية يدلي مالتيو إنما الأعمال بالنيات زي تقدمي حديث قرأنا مالتيو بدحريو حديث قرأنا يدماني حديث أبي هريرة رضي الله عنه طبعا حديث أبي هريرة بزوح يزلنا إن شاء الله رب توفقوني اشتكن ذكرينا تاريخنا أبي هريرة دخل تقدميت حديث عمر بن الخطاب إذا قال تدماني حديث أبي هريرة رضي الله عنه زيادة زغرأنا لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ حدث انت غير وضوء غير نيرو حري حدث ويش انت دقشن تقلقل كيدو إذي قال إيتي صلاة كسجد انت داخوينو لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ ودونا جدا كجبر له نعم ذات خليت حديث مالتي إن شاء الله ذي أو انت حفظ ذي حديث أبي هريرة لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ قال سيت حديث كابتن قرأنا عندماني حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه إذا حديث زي حديث عبد الله بن عمرو بن العاص سمع ما كم دماني أبو هريرة رضي الله عنه كم عائشة رضي الله عنها رضي الله عن الجميع قالوا انتايلهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام لهم ويل للأعقاب من النار لهم ويل للأعقاب من النار إذا أدماني طهارة تطهرن كلها ملوء غير كختمالو خمس لك ويل للعقاب من النار حد وان برتع قرنيرو ودو جيرم دحر
أتصبقهم تما أي باصحون أبتي كبتصح زلوا كفل أكالات أنت خاباتن الأعقاب بتاني عنكاريت كازلا عمق زبلت قرب بزح سجازي بالله بقى درت تديب بالكايا وما يتصبوا غير كاتديب سيس كلا لمعة تترف مالتي ما يديت عامل هجي النبي عليه الصلاة والسلام ويل للأعقاب من النار لهم بمعنى تودوك تقبرن كلها ويكتحتصبن كلها بملء التماي ناب كل نفسها خبتصح له مالتي إذا أوين حديث أتر زبلتيا ويل للأعقاب من النار فيا مالتي سهل إن شاء الله كم بدحريو حديثنا من رئينا حديث أبي هريرة رضي الله عنه نبي عليه الصلاة والسلام بزعباء الجباب نيودو انتهى لهم إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه يعني ماي أب فنجو يقبر بمعنى في أنفه ثم لينتثر بدحريو دماني يوزعيو نوشت تسحبو استنشاق بهال نوشت مسحب ندقخ توزع دخل خادماني استنثار بهال مالتي حجي فليجعل في أنفه أب فنجو ما يكبر ثم لينثره لهم ثم لينتثر إلهم ثم لينتثر إذن زي أدمان حانت خبتا أقباب نيودوئة استنشاق حتى النبي عليه الصلاة والسلام بالغ في الاستنشاق إلهم ودوك تقبر كل خطأ كماي سحبون بفنجأها للعلم حري استنثار تقبر إذي حتى ابنا بزني حكمنا قال فريق وحلو لهم كوب قال فارماسيسي ما يف بفنجأها بزي خمدوات قال زهوب خالو لهم وبزح تعنا له مالتيو أهمش نعنا دقدسنا أفتنا يودو ناس ماي أتبقنا نسحب بفنجانا دحراي دمان نوصعو مالتيو ندق ومن دحراي انتايلهم ومن يستجمر فليوتر لهم استجمر دماني استنجاء كقبرون كله شنتقلق الوزيو كتصري له فليوتر لهم يعني 3 جزء 5 جزء 7 جزء خطري مالتي ومن يستجمر استجمار طبعا بزخانة بورقة ترأخوينو استنجاء دماني بماي فليوتر لهم وإذا استيقظ أحدكم من نومه حدث بسي كابدك أسو انتدأتسيو فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء 3 طبعا قدم كم زحجز لنا يبنباتات هيكونن وي كم زعترت هلو ويحانتي لقوتات هلو ويشحاني أبوه هلو كدينو وطني حجي قل عبالكاس إدكاب يتأتو إلو انتايد أني أبدق خلا مجمريا إدكم 3 جزي حسابو قبل أن يدخلها في الإناء فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده تا إدكابي كم زحادرت هيتفلت إني خابزوح نقرات استخيل أكالات كات لذي قدم إدكاب دنك خلو تحسبه مالتي دحر إدكانا ما يتأتوه مالتي نعم وفي لفظ لمسلم أبكاب زيان ناي بخاري تخون ويناي كلتيهم ناي مسلم تراح دماني فليستنشق بمنخريه من الماء لهم فليستنشق استنشاق مسحاب ماي مالتيو بمنخريه نابا فيتش خاص ندات حبكا أو تساعيو من توضأ فليستنشق لهم دماني أبكالي رواية ودو زقبر استنشاق يكبر ما يصدق كاتحبو مالتي إلا أن تكون صائمة وما يتخوين كاتتنقق ماي مخنياتو بفنجا غيرو ناكب تخاف بزح غيري أما وما يتذيكوين كاقن يعني فليستنشق أصبك بالغ في الاستنشاق له حجي أقل زي كتاب كقرن كلها في أحاديث تي قطرتاتو يفعلالي إذا وفي لفظ وفي روايات بالدلا قال يوم علماء كفتوون كله كالي أحدش قطر يتحزوه مالتهم فميت أردت قطرو يفعلالي مالتهم احنا قن بتزقرأنا ورابعي تزي أوسيني حمشي تدماني حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا لو نوسد حديثيا لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه ولمسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب هذا سبسني أب ماي دائم دخونه دتعقور ماي أبو
كي شيء له لا يقولن أحدكم تعقيروا ويكم ديقا نقر جيرهم له أبو متخاق شيء يبل كان كل كيلو عليه الصلاة والسلام لا الذي لا يجري زي قعز ماي ثم يغتسل فيه مليس كاد ما نبو متخاد ما نكتحزب سلزي لا تقول كل كيلو من النبي عليه الصلاة ولمسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب أب جنابه خلخص ما يكم زديقا انت دعال له أبو أتخي تحزب هيداني كابو وسيتكا تحزب أبدق مهناتو تماي تخدب بالا شو إيخا أبو نفسه كله سبنت دعا تحزب كله تماي كبالا شو إزياء قدمي نحن وسدان يرودنا زي حديث إزياء كميلنا نزياء سيجرنا عيني توسيدنا حديث أبي هريرة إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 بالإزياء وسيدنا ولمسلم أولاهن بالتراب انتدعى كلبي مزيو أبتي أقحانات كان تدعى ستيرلو أولا نتماي تفسسو حريش 7 جزي تحاسبو أولاهن بالتراب مجمريا جن حمد جيركا تدرزو نايزا حمد مدراززي اتوم حجي زفلطت بصيحو زلو انت دا اقولي حمري امه بزح نغرات يبزريلو مالتهم لكن نحنا ايمانا بنبينا محمد عليه الصلاه والسلام كم تازبولونا مجمريا حمد تدرزو تحراي دماني حطبو شدشت غزي مالت شوعت تخونا لو ابقل دماني روايه دماني بالثامن زبلالو كموين الحديث بتحري عدو سيدنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه 7 شو عتك زي حسبوه وعفروه 8 بالتراب شامنا يدماني بحمد جيركم دروزوه إلهم مالتهم ولذلك انت رأى أبتنا ملحاسو زوت يعني تجرمس ويقل انت رأي خايلهم بزوح نقرات تفسس قالوا بزوح ولا بماي ولا بقلي أي كيدين إلهم كيداني حمد مسكبر كان ليهم يعني دتصرني إذن حديث زيادة وسيدنين لكن لا يقول أن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري زي قعز تداخل ولا تدقوا عجون له أبو انت لا تصبحوا زخيد كوينو وحاجي تصبحوا صقم يقولوا لأنه بدحري دولو يتريه مالتي لكن انت دا تخيل كوينكا كابو فليل كات دماني انت زبلت مالتي طيب طبعا الحديث لو من رئة لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه تبلع لكن إن شاء الله نختصر لو معلتي أبزي كلنا ذا حديث ذي إن شاء الله أبد متزغن رئينا لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه تبل إذا انتهينا مراجعة غيرنايو تي زحالة درس وسدنايو كنحفظو نخئلنا كنفهمون نخئلنا لبخانا وانت دا أجيركا أحاديث لرسول عليه الصلاة والسلام أوتيت القرآن ومثله إلى من النبي عليه الصلاة والسلام رب العالمين كابتك حبي كبرت قرآن أوريد له ومثله معه تقالات ناي رسول حصر ذبلئيو لكن بزوح معاني زلو جوامع الكلم توعدي لهم النبي عليه الصلاة والسلام بحصر ذبلئ قالات انتاي تقلص مالتيو نبوزوح نقرات يقلص الكامالتيو ولذلك نزان أحاديث زيئة شروحات إنما الأعمال بالنيات راح انتدائلك نعوه دقلص مقلص إتات شراحنا علماء زوحا لنا مالتيو نعوز مثل آيات ناي قرآن ديو كومو دماني أحاديث ناي نبي عليه الصلاة والسلام تداكيب كايو عبيت مجلدات يخون مالتيو إذن أوتيت من جوامع الكلمة لو من النبي عليه الصلاة والسلام رب العالمين كاب تعدلني أترز بلقالات لكن بزوح معاني بزوح تركم زلو دماني رب العالمين الرسول عليه الصلاة والسلام يبوم والحمد لله الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا زي حمشت أحاديث حالي فلو تاجر شيء إن شاء الله وين أبدي مزي رئينا بدماني زيادات تانيو كنرينا ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا مباركين وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح إن شاء الله مزي نايفقه ويمزن دحالفة أحاديث مسودة تتحازي حتوتات انتدأ لنا قوينو
ترف جزي أمني حتى الملسن دبرينا ونسأل الله عز وجل التوفيق والسداد. صلى الله وسلم على نبينا محمد.